وكنت حاط روحي انه هو الشيكور في الجزائر. هذا هو الكلام اللي دخلنا في حيط، هذه الفكرة اللي دخلوه لهم في رواسهم باللي انتم واعرين باللي انتم ابطال. احنا والو على كل الاصعدة. جيت لامريكا لقيت روحي ايميل ما نعرفش نبعثه بطريقة professionnelle، وكنت حاط روحي انا هو الشيكور في الجزائر اللي نعرف الانترنت واللي بديت التحقت بعالم الانترنت كي دخلت الجزائر، فما بالك هذاك اللي لا علاقة، اللي CCP ما يعرفش يكتبوا. جيت لقيت باللي راني متخلف على الشعب المتقدم au moins ب 60 سنة. تولي تضرب بهم كاع باش تلحق تولي عادي، ماشي باش تتفوق. هذا هو واقعكم. الحقيقة ماشي قناة البلاد تجيب واحد يخدم في شركة ويرجعها هو اللي كريا الشركة. اما يكذبوا عليكم، اما يكذبوا عليكم. جامعه تاعنا متخلفة وما قادرينش ينافسوا، وكي نخرجوا من الجزائر ما قدروش ينافسوا. هذا هو الواقع. ما يكذبوا، اما يكذبوا، اما ينقلوا لكمش في الصورة الحقيقية. راك تضرب 15 سنة في شركة بتولي كيما العباد العاديين اللي لقاوها واجدة.